السلام عليكم متابعينا ومشاهدينا. وين انا مكيس؟ انا اطلع اوقف، شوف الرجال. السلام عليكم. اليوم طالعين مشيد كربلاء المقدسة زيارة الامام الحسين، وراح ان شاء الله ندعي لكم ويانا. هذا حمودي. لو تحكي لو اني احكي بابا. شلونكم عيني؟ طبعا طالعين راح نسوي لكم vlog في طريق الى ابي الاحرار ان شاء الله. وندعي لكم ويانا. ندعي لكم ان شاء الله، الله يزيد المشاركين. مجنونك انا افتخر سموني مجنونك، عقلي اكتمل بجنوني مجنونك، شلتك رسم بعيوني مجنونك مجنونك على الهواء. الله مجنونك انا افتخر سموني لكم شركة صفاء. اكتمل بجنوني. شركة صفاء هاي باسمه سوى طه مثل ابو الحسين. تفضل غالي. تفضل يا عيني، خذ كباب شوي. تفضل يا عيني، حد يتفضل يملك الكباب شوي. اقعد في الموقف واحنا نخدمه. اتفضل يا عيني، قدام الموقف عيني. صدق ما يكذب العشق واشواقه. يلا عظامه، يلا بطاقتي عظامه صارون. عظام نعال هو شاي ورا شو اسمه ورا الغداء. ورا شو اسمه؟ العب حامض. وين الله يسهل. عظامه يا قوة عظامه. طببت الكاميرا راح اكلها بمكان لفه. ماكو عنبر؟ اريد عنبر، صفالك قام عظام درجه. اريد عنبر ما عندكم. غديت معاون سفر. شوف شوف العظام. افتح زين، افتح زين. عوض منك، روح منك. راح نتسابق انا وصفاء هسه، ركض منا على الشارع هذا، خلينا نشوف يا يغلب. صفاء صفاء تعال حسين، تعال خلينا نتسابق انا وصفاء. صورنا. يلا انطلقوا. ذكوك بويت. قضتي نار الخدر واحلامي، الله ما اعوفك عاشق حزن كربلاء ما الله، وعرفني بالله عزائك ما الله، شلتك رسم بعيوني مجنونك. صيح مجنونك شباب اثنين يديك، وين المجانين؟ الله انا افتخر فدوى الايدك مجنون، عقلك تمل مجنوني. وكان طب طويري. وكان نطب الطويريج 3 ساعات. من ورا؟ عدائين 3 ساعات طبنا. ايه لا تقولون متاخرين من طبوا هاي، بس من ورا والله يمشي ما ادري ما راد يمشي الشارع ما راد. ركض هرولة شنو عدائين نركض احنا؟ يابا مو هيك مشي. هي شلون تطلع؟ وهسه طبينا طويريج. طويريج نريد نبات، شوف النبي فيه. يا مع الخدمة. يابا شوفوا محمد يصيح تعبت ما ماشي له يابا كيلو. بعد التعب الشديد واخيرا كربلاء بطويريج قد وصلنا، ماكو معزمين قول لقينا واحد جلبنا بيك. من ورا، من ورا والله من ورا جماعتنا هواي هنا، بس من ورا تاخرنا فشلتم. ولا خابرنا الولد قلنا لهم نجيكم وغلسنا. معود من بس ورا. بس يلا جانا حج رجال كبير توالمنا وياه، خل نروح وياه والله كريم. يلا صير باكر تفرج. يا الله. طب لا تستحي بيتك اعتبر. باليمنى باليمنى. شلونك عمو؟ يا الله. طيب بيت بيتكم استريحوا. وهذا معذبنا. طب وصلنا له. وانا معذب، ما هو بس احنا بالبيت. شوفوا انا صارت عندي معاناة اصبر. تعال تعال. نصور لهم بيت المعزب. لا. يلا هذا نصور الصورة، أهم شيء الصورة كابتن. وش ديكور؟ حسين. هاي الصبغ أنا صبغته قبل سنتين. طبعا أنا ما أحب أكذب، بس يعني ها حسين فرقزيت فرقز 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 خطية. ذات دك تفخ تفخ ادري شنو ما قاعد نواصل. طب هذا شفت تربية العالم فشلة. لكن تفضل. النفاضة، هاي نفاضات جوا، تعال. نفاضة. لا هاي مال شوكليت. لا، نفاضة. بس ألقى نفاضة أرقى حزوم. بس نفاضة. دار نفاضة. ألقى التلفزيون، بقى تلفزيون أخوي، خلنا نستريح. كاف علي. نفاضة بس شلون؟ حار بالنفاضة هذا. بيدي؟ جايت المعزب بغاتي. الولد شاب بس هو وينه ما ادري، ما ادري وين راح. هو شو اسمه حسين لو علاوي ناس اسمه. صدقونا ما صدقونا القبلة ما ندلها والكعبة. والعباس صلى بدون ما يندلون القبلة. طبعا عليه. اولا حبيبي القبلة حتى لو ما ندليناها بس المهم هي على صلاتك حتى توصل حتى لو الشيخ صفاء قال لنا. الشيخ صفاء لك انا مو بدور الاخ المطيع. محمد اخوي الصغير، محمد محمد ايش يا اخوي؟ تعال وياي. يا اخوي اخوي 1500 مرة قال والكعبة. إيه غير تدرون لي بالتمثيل اني انا مو احسن منك، على الاقل انت تضحك بس بالتمثيل. يعني طبعا هسه حان وقت العشاء نتعشى ويانا، تفضلوا يلا ويانا مشاهدينا. وين يتفضلون يطلعون من العدسة يجون هنا ما قل لكم. سم الحسن كون تاكل. شو صور هنا؟ ما قل لكم طبعا الاكل خفيف حيل، شوفوا يعني خفيف على المعدة. شوفوا شلونه؟ خل نصور شلون، خليهم يمطقون. لا يا معود ماكل ما تقول لي يا معود. سم سم. اوقف اوقف، انا اعرف شلون يمطقون بشرفك. قمر شو فيك؟ دقيقة. اموت من واحد من ياكل يمطق. لا حسين نعمة الله تشاقة. ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ مو انت الثاني ابو الاحمر. ها شنو باقني؟ باقني لحمة. ما انت كاف عيب من عالم. ليش ما تاكلك؟ ايش تعلمت من واحد؟ ابوك فخر. البطارية طبعا عاد خلص الشحن، اخذت من الشحن الثانية. وليته بدون شاي. شباب ايش قد احب الشاي أنا. قبر اي. افقد على الشاي. اي ابو الوردي. شاي بربع، شاي بخير، شاي بربع. كاف عيب. يلا خذ شاي، خذ شاي، مرت الثانية جيب فلوس وياك. شاي بربع، صفاوي لك بلاش الطيبين. انا ما اقدر ايدي متعوره، حط هنا. تفضل يا زايد. يعني ما يشرب شاي. لا يعني ما اقدر. بابا عندنا قوري مثل هذا، امه ضامتها ولا طلع عليه ما ادري، ضامتها بالبوفيه. هاي امك. اقعد اصور روحي. انا امي تشتري وتخلي بالمعرض وما تشتري، قلت يما واحد قال لي والنبي بس ثواني اريد اعرف يعني هذا القورة اللي عنده اهلكم هم ضممكم بالمعرض. بالمعرض. لا لا هنا اللي جايبته للمعرض جايبته لنا ربنا. ديك يا عاي. يعني انا امي امين جابت ذني قلاصات مال شبانه. انا امي اموت. اسمع انا اموت. ايش فيك يا عم؟ صباح الله. صباح قبل هو كل شيء همية. شبلك ولا احمر؟ ابو حمرة. هلا اشرب شاي، هلا خوطه. شلونكم حبايب؟ بس احنا كملنا عشاء وهمين طلعنا من بيت المعزب. باردة. الباي باردة باردة. وهمين نشوف طويري اجواءها مناطق شلونها. اما مثل ما مساك قلت لكم، طويريج حلوه، معروفين ناسها باهل بالكرم، حسن الضيافه. بس كذب، نفس الحلة والكعبه. اوه. نفس الحلة ما حد يصير. الحلة معروفين، ايش بيه مال طويريج معروفين بالكرم، حبايبي متابعين اهل طويريج. طواريج بعد نقطة ماي ما. حبايب اهل طويريج كلكم على راسي وما انسى فضلكم هذا. هسه طالعين نشوف محمد. وينك محمد؟ ها محمد، ها شو ماكو؟ بطويريج طالعين نتمشى بالليل، يعني نراويكم اجواء طويريج بالليل. طبعا المشاية كل يومين، يعني كل يوم يمشون، حتى بالليل يمشون ما شاء الله. ماكو بني. باع باع، صوره صوره، يقول ماكو برد، بعديه بجيبه وشوف شلون متحنط، تقول مومياء. ايش بيك؟ مو ماكو برد، هذا يسمع صفح، ماكو مبيت. ماكو مبيت. قاعد ذاك. هذا خلي نسوي له شو اسمه عودي. تفضل يمي بات. تلفون فينا، ما فينا حد. دقيقة، هسه تلفون فينا، لا ماكو احد يعجب. ها؟ هسه تلفون فينا. لا لا، انت تكلم قدام العالم. ما لا ما انت محمد، شوف شوف، حتى هنا ارقام، شوف شو الحال. شنو الارقام؟ هو محلبي ماكلين. صور الايرانيين عمامك، صور الايرانيين. سلام. هاي صور عمك الاغا. تذكر لما تغلبنا هناك وهذا فزت عليك؟ يا اخي قضوا الطريق كله من هناك لهنا بس عركات ومشاكل. هسه خوب حسين ماكو هيج. المعارض مالتنا دائما حتى بالتمثيل يعارض، كل شيء عارض بيننا. تعال اصعد فوق، تعال. وين بالله محمد تكسر هسه. شوف عندك يعني هاي هنا مسوي جسر مدري زحلقان، والله ما ادري الصراحه. يعني يا انزل انزل انزل. هذا تاخذ صوره؟ انزل انزل يلا. شو زحلق؟ هو وخر خليه يتزحلق. وخر انزل انزل خليه يتزحلق الولد. وخر وخر وخر. يتزحلق يا معالي. ليش الباص على هاي؟ من هنا قص الباص من هنا. يلا. ايه خلصت السالفه. يلا حبيبي. والله بعيدة، والله بعيدة. شوي وانا ولا يعني روح اخذ حبوب. لا ايده. هذا شو اسمه شخص؟ ما ادري والله. هذا شط شو يسمونه؟ هذا شط. هذا جسر. قول والله هذا جسر. هاي حديده. هاي حديدي. يا هاي كاميرا. انا اريد انوش. وخر بس صورنا صورنا. ما قلت لكم للولد رادوا يجون هنا بطلوا فاتتكم تخبل. خاصة الاكل ماكو اكل. كرار كرار قلت لك تعال بس انت قلت لنا جيب الليل ما جيت، بقيت يمك. بعد تزعل علينا تقول ما رحت يومكم. حبايب. يلا نندعي له ولا يهمك. عندي له خطوة واحدة. محسوب ويانا. ايه همه ذكرناك بالاكل. طبعا بس ايش نزلنا لهناك ورجعنا. طبعا وليش مكيسين ما شوف المشي الحلو، الجو هنا شنو يخبل. خاصة هذا الجو هو كله سدة الهندية. هذا عارض حتى بالتمثيل يعارض. هذا كل شيء معارض. لا على يا باردة هسه، لو مو باردة تاخذ تكيوم زرق هسه. يريد ياخذ زرق هسه. ما اعرف قبل للنجف، حتى قبل هناك يدفنون قبل. هو انا اروح والله كتبوه بالتعليقات هذا شو اسمه شط الفرات مدري شو اسمه دجله سدة الهندية. يعني لازم تكتبوه على نعرفه. والله فشله والله فشله. من انت تحكي وياه؟ الفرات هذا الفرات. الفرات. شوف هذا معلق هذا. اي زرنقي. هذا اخذ صورة على رمى. قد خبيثين احنا. يريد ياخذ صوره الولد كبر طبنا بنص. خاصة هذا الدغص. حبايب الاشتراكات مو نفس قبل، ليش؟ دائما اشتركوا على القناة. حتى المشاهدات كتايب مثلهم ما يشتركون. وبالنسبة انا اقول شغله صدق ما اقول الاهمية، اريد اقول اكو كم شخص يعني على مقاطع يقولوا لي هاي بايقه من فلان، بايقه من فلان. اكو مال مقطع ما كان نشرناه، قال واحد قال بايقه من فلان. حبيبي قلت بقناه على المقصود اللي بقناه منه. طب شوفوا بيا تاريخ هو ناشر، احنا بيا تاريخ، احنا قبل ناشرين بشهر. فمن نشوف دقق بشنو واحنا هذا يومك مرة كنا من افكار. شكرا جزيلا. ان شاء الله عندنا افكار هواي، وان شاء الله ورا عاشور نفذهم. قادمون يا ناينا العفو، قادمين يا ولد الحلة. لا قادمون لا كربلاء. مو حشش كذب. بالمناسبة ايدي خرطت. شنو منورين، like واشتراك لعيون ولد الحلة. طلع وجهك انت، طلع وجهك. عن نفسي اقدم لكم حسين نفسي تلعب ابو حمرة. هاي الاستداره. المخرج مالتنا صور المخرج مالتنا. خل اقول لهم ايش قد يحسب لي صفاء. قصدي ايش قد احسب الصفاء. ايش قد تحسب لي؟ ايش قد احسب الصفاء. نورين. والله طبعا صفاك مشاهيدي راحت. يعني طواريخ تهبل تهبل. حلوة لا درجه الصراحة، ناس هني خوش ناس طيبين. روح روح. ابد مو خبيثين، يعني يجي يريد ياخذ صوره انت مقاطعهم. شلون احنا شايفين انتم من هاي القناة، انتم لا اسمعكم هاي مقاطعنا تقولون عليها سهلات، يعني المقطع 10 دقائق او 7 دقائق تشوفوه سهل اسمعكم. والله الفكرة من عندنا والمونتاج من عندنا. لا مو قصة هاي، لا تعب اخي صعبة هي قوة. الناس يوقفون يباعون ويحكون ونعيده 1000 مرة، يعني والله نتعب. هسه الفيلم عاشور تدري ايش كم يوم ظلينا بيه؟ والله 10 ايام بسبب الناس، 10 ايام ظلينا نصور بيه ونمثل. شو نسوي يعني؟ والله ما ادري، واحنا غايتنا من هذا الفيلم ننصح الشباب ذكرى ابو عبد الله الحسين عليه السلام. ومتابعينا همين لو عندكم افكار اقتراحات اي شيء تحبوه ضيفوه بالتعليقات. ضيفوه بالتعليقات وان شاء الله ننفذه، اي خادمين لكم. والله احنا من نسوي هالشغلات يعني للتمثيل والتعبير روحنا، والله حتى ليس قناتنا ما ربطها بحساب، لا ربطها بشركه ولا بشيء على مود يعني ننشر افلام والفيديوهات كلها لكم. والله عم نزرع البث اسمه بوجوهكم حبايب. لا غايتنا غير شو، لا هاي لا نريد شيء، بس نريد البسمة بوجوهكم اهم شيء. بالنسبة همينا اهل السماوه على راسي. شفتوا ويانا ابو هريج شلون حلوة اجواء. وين شفتوا كل شيء ما شفت، بس احنا شفنا. لا بس لا حلوة تخبل، احلى من هاي من تنزل من الجسر من هناك ماكو تعال شوف بالليل الونسه تهبل تهبل. وأي بالمنصور. بس بالمناسبة يعني شوية اكل عشان احنا عظام. شو نسوي؟ اقول كل شيء ترى شفت تصوير العشاء محمد شو يسوي؟ يقول بقى شوية بالمواعين فشله رجعهم فارغات. قلت له ادري يعني من جايبين العالم منو؟ لازم يصير على القص. خلنا على محمد على محمد. شوفوا اهل طويرج. يلا يا محمد يلا. يلا ابو فاطمة مشي حجي. حسيني يخدم الزبائن. محمد هذول اهل طويرج معروفين بالكرم. شوفوا اهل طويرج شلون كريمين. بس راوي من الدجاج خليه مطحون. اليوم ما تشوف مبين علينا التعب، افترينا طواريج نصها متنا تعب، بس شنو حلوة. ضوء وكوفي وما ادري شنو، بس هذا ما ندخن. صفاء مكيس خله طالعه. والله هسه وين؟ تونسنا بطويري. للنوم عدل. وين صفاء؟ ذاك ابو الاحمر، بطانية ابو حمراء. حمرا. بطانية حمراء. هسه للنوم وين؟ يلا حبايبي. للنوم قبل. كافي، يلا تعال. يلا للثلاثة، 1 2 3. وجوا صباح الخير. اليوم هسه طبعا ما اقول لكم البارحة نمنا، بس اليوم قعدنا متكسرين لا الصراحة. صدق نميت؟ لا ظلت قاعد. خير لازم حجه. قاعدين هسه طلعنا من بيت معزب، والله بتنام خوش ناس ضيفونا وتنامهم، والسنة اتجهنا ان شاء الله نعاود نتكرر يعني. اذا اتصلنا طيبين. يبو اذا طلعنا ب 12 ابو الوحدة. على كل شباب التوبة بعد. نروح نكمل طريقنا ومسيرتنا الى بالاحرار الحسين عليه السلام. ان شاء الله ندعي لكم. بس كانت شوف هاي الشبكة، شوف هاي الشبكة مال الوايرات. يعني انا هسه مولدتنا مو هيك في ازات، ما شوف بس باع هاي الشبكة مال المولده. شوف الشبكة مال المولده. احنا كلها في ازات كابينات. عندك رسم عيوني جنوب. كمل مجنون. الله نعمة الله دمعتي يدوم، الله نعمتي ما دامت. الله موكب الخدمة انفني، خادم وقف من حين الخدامة. الله يا الحب شربت مرضعي، فزز جروح النعع ليتامه. الله منين يبقى لي وقار، مهجتي حرقتها نار خيامه. الله بعيوني سالب منامي، منامك بعيوني. الله ماخذني مني غرامك بعيون، شلتك رسم، شلتك رسم بعيوني مجنون. فدوة صيح مجنونك انا افتخر، اي مولاي انا افتخر مجنون. عقلك تمل نوني مجنونة، شلتك رسم بعيوني مجنونة. اسمع الله لجلك انصاب الفلك، كل صفات الله إلك. لجلك انصاب الفلك، كل صفات الله إلك. ولا الله 99 اسم، باسمك الأعظم تتم. 99 اسم تتم أسمائه. الله يا مجلسك خيمة الشرف، بيها دين الله انعرف. مجلسك خيمة الشرف، بيها دين الله انعرف. وانباء لذلك محمد وهذا السبب سموه سفينة الصحراء. هل صحيح الجمل هو سفينة الصحراء؟ هذه فتنة، هذه فتنة. في ثاني البعير إذا بشر ضربه، إذا أي بشر ضربه يظل شايل عليه حقد حق ما يموت على اللي ضربه. حساس بضربه بعينه، حساس بضربه ما شاء الله عليه. دم. انا هسه حان وقت الصلاة، راح نصلي. شوفوا هذا سيد عودة. وين هذا الاستاذ تكمل؟ محمد والله طبعا كمل صلاة، ما ادري شو نسوي. يلا هسه نعرفكم، راح نصلي ونطلع. الله انت اول من تصر لا غسل ضم القبر اشلاء. صيح صيح ما اريده عمري اللي ما بطفوفك. الله لو ديني يجبرنا عوفك. الله شفتك رسم بعيوني. والله اسويها بنص ساعة. انا انتهينا. لا حلاوة زكريا هو شنو هو لك. يلا ناجيري ان شاء الله. طبعا محمد هنا وصلنا ساعة ندور عليه، خبرناه بالوقت الا عرفت يجاوبني قبل ساعة، ساعة قال لك طلع من البيت هنا، بس انا كربلاء اللي هنا محمد. ادام تعال، صار لي ساعة محمد مو ان شاء الله. هذا الاستاذ صار له ساعتين اقول لكم. واخيرا عودة الفنان. وصلنا كربلاء. صار لي ساعة اتصل بيك مغلق والكعبة. والله اتصل بيك مغلق، طلعت الاسيا استوى انت تتصل اتصل. مو الاسيا، لا تدق على اسيا. هنا شبكة الاسيا ضعيفة ونص. مثل ما الاخير. تصير شلون لعد؟ هاي ساعة اتصل على ثير مغلق. ادق على مشتاق هم مغلق. عباس هم مغلق، على ما اتصل. على التفتيش يلا باي. مجنونك انا افتخر سموني عقلك ثمل بجنوني مجنونك شدك رسم بعيوني جننتني محبتك ليلة روحي بقبتك مشتاقة مشتاقة. الله قلبي عاشق نينوى وامشي وي اهل الهوى العشاقة. الله يا والدمع شاهد صدق ما يكذب بالعشق واشواقه. الله انا مجنون وعقل عندي ما خلى الحبل والناقه. ارفع ايدك. الله اهقر عيني خليني مولاي اسيرك. الله واغنيني عن هوى غيرك قر عيني شفتك رسم بعيوني مجنونك. ارفع ايدك وصيح مجنونك. انا افتخر سموني عقلك تمن مجنونك. هسه كان نصعد بالتريلا. ذاك محمد، ذاك محمد، محمد يعني بالتريلا. وينك؟ لك مكيس ومضوي. لك ماكو. سحبنا والله. تعبنا. ما وصلنا لمدينة الزهري. 5 كيلوات. وتعال رجعونا. بس ان شاء الله نرجع. دعيناك. انت دعيت. هذا شوف هذا دعيت هذا. اي مو هنا طبعا. شيء اكيد حبايبنا ذولا. مجنونة شفتك رسم بعيوني مجنونة. اسمع الله لجلك انصعب الفلك كل صفات الله إلك، لجلك انصعب الفلك كل صفات الله إلك ولا الله 99 اسم باسمك الأعظم تتم، 99 اسم تتم أسمائه. الله يا مجلسك خيمة الشرف بيها دين الله انعرف، مجلسك خيمة الشرف. كان هسه نوصل لابو غرب وراجعين للعراق للحله. علي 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 حسين وين حسين؟ رجعنا هسه نوصل للبيت وارتاح. ما قلت لكم صاعدين على عمارة مو تريره. لا والله انا قلت تريره. تريره. صباح. ما قلت لكم البرد هنا. شدون مصردان. يعني باردة. ايش يلا عكب حارة عم تصير داخل. انتم حيرتم للعالم، ساعة تقولون باردة، ساعة حارة، ساعة دافية. لكم روتك لا تدوس بريك. يلا حبايب بس انه نوصل يم البيت نرجع لكم. يم البيت. وكان نوصل للبيت. ونوصل للبيت واخيرا بعد معاناة وقتلنا البريد بالتريله. ايه يا اخي طي وضوح شوية. يا لا مش بطانيه الا ما هذا وين تروح؟ لا بطانيه ولا هاي. الا 9 الصبح. ويدي ايش رايح لكم حبايب قلبي. كان نوصل للبيت هسه. بالبصرة جينا ماشي عمي شنو؟ اي وش احنا؟ او كان نوصل للبيت واروح ارجع انا الصراحة اسبح وانام. كذاب راح يخابر. وهسه هذا راح نختم ال vlog هنا، وحاب اشكر متابعينا ومشاهدينا على قناتنا. واذا عجبكم الفيديو دعينا لكم، واذا عجبك الفيديو like واشتراك، لا تنسى الاشتراك، اهم شيء الاشتراك حبايب. حرقه ها حبايب. يلا نودعكم، يلا وداعا bye. bye.